القرن ال21 كان عبارة عن طفرة في جميع المجالات، وعشان توصل بالمجالات دي لبر الأمان محتاج تتعلم ازاي تديرها. من الآخر كده محتاج تتعلم إدارة مشاريع، بروجكت مانجمنت. طب ثواني كده، انت متخيل ان إدارة المشاريع نفسها ممكن تتسبب في فشل مشروعك؟ ازاي يعني؟ يعني ان انت تخطط ليومك مثلا يبقى هو السبب في فشل مشروعك؟ طبعا انت كدارس في كليه اداره اعمال دلوقتي بتقول انت واعي للي انت بتقوله، انت صاحي يا عم. هقول لك ايوه. تسمع عن حاجه اسمها pitfalls in strategic planning، مخاطر التخطيط مثلا؟ تسمع ولا ما تسمعش؟ النهارده انا جاي اكلمك في حاجه في منتهى الخطوره، عشان كده كمل معايا الفيديو للاخر، ويا ريت لو ما اشتركتش في القناه تنزل تشترك. عمره خطر على بالك الشركات العالميه بتشتغل ازاي؟ طب بتحافظ على شغلها ومستواها ازاي في ظل التحديات القائمة في القرن ال21؟ طب عمره خطر على بالك ان الشركات العالمية برضو زي ابل، سامسونج، تويتر، سبيس اكس كانت كلها مجرد افكار بسيطة جدا على ورق وتحولت الى مشاريع جبارة؟ على فكرة المشروع ده مش لازم يكون ايفون 12 مثلا، عادي جدا ممكن يكون تنظيم طريقة مذاكرتك او تنظيم يومك، عادي جدا. عشان تعرف تعمل حاجة زي كده بكل نجاح زي الناس اللي حققت نجاحات باهرة، وعشان ما تغلطش وتقع في اغلاط وبعد كده تقول يا ريتني ما عملت الحاجات ديت وضيعت عمري فيها، لازم تبدأ وتتعلم Project Management، إدارة مشاريع. Project Management is the application of knowledge, skills, tools and techniques to the project activities to meet the project requirements. بمعنى إدارة المشاريع هي تطبيق المعرفة والأدوات والمهارات والتقنيات لتلبية احتياجات المشروع. ده معناه إن لا يمكن حاجة في الوجود تنجح من غير إدارة مشاريع. هيقولوا لك طبعا وبكل ثقة الكلام السيمبل اللذيذ اللي ممكن تسمعه من أي حد عايزك تعجب بكلامه أو تاخد عنده كورس مثلا، لكن ثقة في الله هنا هتلاقي الجديد. في أواخر القرن العشرين اتكلم شخص اسمه هنري ميتسبرج، أستاذ في جامعة ميجل يونيفرسيتي، عن البيتفولز إن استراتيجيك بلاننج، مخاطر التخطيط. أيوة زي ما بقول لك كده، مخاطر التخطيط، في كتاب سماه The Rise and Fall of the Strategic Planning. وضح في الكتاب ده إزاي ممكن عملية التخطيط تكون هي السبب الرئيسي في تدمير الالتزام وتضييق الفيجن بتاعة الشركة وتمنع التغيير وعدم الاستمرارية. أبسط مثال على كلام الراجل ده البروجكتس اللي بتفشل حواليك، الشركات اللي بتفلس، اي فكره انت قررت تعملها وباظت في النص او باظت في الاخر، ايا كان المهم انها باظت، لدرجه ان الناس اقتنعت بكلام الراجل ده جدا. انت متخيل؟ بيقولوا ان التخطيط هو السبب الرئيسي في فشل المشاريع، وفعلا ابتدوا ان هم يتنازلوا عن التخطيط لحد ما اتشكلت لجنه واجتمع فيها كل بقى المتخصصين في اداره المشاريع، وقرروا ان الكلام ده كله ممكن ما يحصلش لو كان في ايد الشخص الصح. عشان كده محتاجين نعرف ايه شخصية مدير المشاريع، الشخص البطل الهيرو ده المفروض يبقى شكله عامل ازاي. مدير المشروع هو الشخص الموكل من الجهة المنفذة للمشروع لقيادة الفريق المسؤول عن تنفيذ المشروع. يعني من الاخر كده هو الشخص المسؤول عن تنفيذ المشروع ونجاحه. يعني من الاخر كده مدير المشروع هو الرابط ما بين الاستراتيجية والفريق المنفذ للمشروع. عشان كده مدير المشاريع ده لازم يكون يتميز بشوية مهارات، يعني مهارات بس من العيار الثقيل. من المهارات الشخصية اللي المفروض تكون عند مدير المشاريع: leadership, team building, motivation, communication, influencing, decision making, negotiation, trust building, conflict management and coaching. طبعا ديت يعني مش كل المواصفات الشخصية اللي المفروض تكون عند مدير المشاريع، لكن ديت اغلبها. طب مين هو الشخص المثالي اللي عنده كل المواصفات الجميلة جدا ديت اللي احنا ممكن نقتدي بيه بقى عشان نعمل زيه بقى ونبقى اشباح ونكسر الدنيا؟ ستيف جوبز، ريتشارد برانسون، بيل جيتس، مارك زوكربيرج، كلهم حلوين وعلى راسي والله العظيم، بس عيب قوي يبقى محمد صلى الله عليه وسلم موجود واروح ابص على شخص تاني. اكيد انت كمتابع مثقف تقيل اتصدمت دلوقتي بقى وعايز تقفل الفيديو وتجري. ها لا، استنى، انا عارفك ان انت بتحب تتاكد، هاكد لك دلوقتي وبالبراهين. لو انت معجب بنابليون او ارشميدس، هقول لك اللي يخليني احط محمد صلى الله عليه وسلم فوقيهم كلهم هو ان هو صلى الله عليه وسلم لما كان بيحب يعمل عمل بيخرج بهذا العمل بقمة ما يخرج به عمل على الإطلاق. الكفاءة الإدارية مثلا، هتلاقي الرسول صلى الله عليه وسلم عاش الكفاءة الإدارية ديت في حياته كلها بلا استثناء. هاخدك وهوريك دلوقتي شوية وقائع، بس أنا مش هوريك مولد الرسول صلى الله عليه وسلم أو أوائل حياته والكلام ده، أنا هاخدك على طول
لسنة 5 للهجرة في غزوة الأحزاب. غزوة الأحزاب أو غزوة الخندق سنة 5 للهجرة، فوجئ المسلمين بجيش لجب قادم من مكة إلى المدينة عشان يمحوا المسلمين من على الأرض. 24 ألف مقاتل بقيادة أبي سفيان وعيينة. وطبعا العدد ده ما كانش قريش فقط، لا ده كان كل القبائل المعادية للإسلام اجتمعوا مع بعض ويلا بينا بقى اللي هو إيه، خلاص احنا النهاردة هنجيبهم من الأرض. واتفقوا ان يهود بنو قريظة هيهجموا من وراء صفوف المسلمين، وهيجي طبعا ال 24 ألف مقاتل من الأمام وهيمسحوا المسلمين على وش الأرض. هنا الرسول صلى الله عليه وسلم طبعا مش يلا بينا نقاتل والكلام ده، أول حاجة عملها أخذ بالمشورة واجتمع بأصحابه هنعمل إيه. فالصحابة رضوان الله عليهم اتفقوا ان هم هيقاتلوا ويدافعوا، بس هيدافعوا ازاي؟ هنا تقدم سلمان الفارسي واقترح على الرسول صلى الله عليه وسلم فكرة حفر الخندق، لان هو كان في بلاد فارس وعنده رؤية كبيرة جدا بالحرب والتخطيط والامور دي. وطبعا الفكرة ما كانتش فكرة الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم اخذ الفكرة على طول وتشاور مع اصحابه واتفقوا على طول ان هم يبداوا في تنفيذها. ازاي بقى الرسول صلى الله عليه وسلم نفذ الفكرة دي؟ هنا تبان لك الشخصية العظيمة لاعظم قائد في العالم بلا استثناء. هتلاقيه صلى الله عليه وسلم جاب ورقه وقلم ورسم حدود المدينه وعرف المكان اللي هيحفر فيه الخندق. بس استنى، لا وكمان حدد نسبه الحفر اللي هتطلع. طب يشيلوا التراب ده على جنب ولا يبعدوه بعيد؟ لا، قرر ان هو يبعد التراب اللي هيطلع من عمليه الحفر بعيد. طيب القوه البشريه اللي هيحتاجها، طب كام واحد هيحفر وكام واحد هينقل الرمل؟ انت متخيل ان الموضوع بسيط؟ لا، موضوع كبير. وطبعا عوامل كتيرة جدا اخذها صلى الله عليه وسلم في الاعتبار قبل ما فاس واحد يتضرب في الارض. وهنا يبان لك الفرق ما بين العمل التقليدي بتاع ربنا يسهل ومش عارف ايه ويلا بينا واي حاجة بقى، او واحد تاني عايز يبني صرح اسلامي عظيم. تعال بقى لحتة تانية، تقسيم القطع. الرسول صلى الله عليه وسلم قسم حفر الخندق الى قطع، اللي هو مش يلا نحفر يلا بينا نحفر وخلاص، لا طبعا قسم الحفر القطعة وكل قطعة حط فيها ناس معينين. ده معناه انه قسم الصحابة الى افراد وقسائم. وطبعا تقسيم الناس كان تقسيم على اساس يحفزهم للعمل. يعني انا مثلا لو انا واحمد مثلا في بينا تنافس شريف، لا احط عمار في فريق واحط احمد في فريق عشان يبقى في قوه تنافس، عشان ما احتاجش كل شويه اجي يلا يا عمار يلا يا احمد، لا مع نفسهم على طول. وبعد ما التقسيمات دي كلها خلصت اتبقى يعني لا مؤاخذه في اللفظ كده ناس ضايعين. يعني بعد ما قسم مثلا المهاجرين والانصار وآل البيت اتبقى كده شويه ناس لا هم معدول ولا هم معدول. وكان في منهم ناس شداد وعظام، اولهم صاحب الفكره سلمان الفارسي، كان من بلاد فارس، وكان بلال بن رباح كان عبد حبشي عتقه ابو بكر الصديق. هتلاقي الرسول صلى الله عليه وسلم رفع همتهم للسماء بكلمه وقال سلمان منا آل البيت. يعني اي حد ما لهوش قبيله او ما لهوش اسره يبقى مننا احنا آل البيت، انضم لأشرف خلق الله آل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم. بعض الناس رأوا ان لهم اعمال مش ولا بد كده، اللي هو انا مش بشارك في العمل الرئيسي، انا شويه بشيل حبه رمله كده واروح بيها ارميها ومش عارف ايه، هو انا قليل؟ فاذا بالرسول صلى الله عليه وسلم عشان يرفع همتهم فاذا هو بيشارك في العمل ده. وفي الطب بيسموا العمل ده زي ما بتقول كده ديرتي جوب، اللي هو بتلاقي الممرضه واقفه جنب الدكتور العظيم كده وبتشيل له مثلا المقص، بتشيل له اي حاجه ملهاش لازمه، مش عايزين نضيع وقت الراجل العظيم ده في ايه، في كلام فاضي. هتلاقي الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيعمل الشغل اللي ملهوش لازمه ده. بس استنى، لما كانوا بيحتاجوه صلى الله عليه وسلم في الحفر بيقف قدامهم اي حاجه، فعلى طول كانوا بيندهوا الرسول صلى الله عليه وسلم يجي يخلص لهم الموضوع. طبعا انا ما اتكلمتش عن غزوه الاحزاب بقى بتفاصيلها والاحداث اللي حصلت فيها. انا كل الفكره ان انا اديتك نظرة عامة على اللي حصل وكيفية تصرف الرسول صلى الله عليه وسلم في هذه الكارثة، وازاي استطاع ان هو يمنع الموضوع او يقضي على الموضوع باقل الخسائر عليه الصلاة والسلام. عشان كده لما النهارده كلمتك عن شخصيه مدير المشاريع ما لقيتش اعظم ولا افضل من الرسول صلى الله عليه وسلم ان انا اضرب لك بالمثال عليه الصلاه والسلام. وفي النهايه لو عايزنا نتكلم عن غزوه الاحزاب بالتفصيل كده وبشكل قصصي جميل كده يشدك، يا ريت تسيب لنا رايك في الكومنتس تحت وتقول لنا اه ولا لا. ويا ريت لو كملت معايا الفيديو لحد هنا تسيب لي رايك في كومنتس، يا ريت هيفرق معايا جدا. ولو عجبك الفيديو يا ريت ما تنساش تعمل لايك وما تنساناش بدعمكم. بحبكم في الله.